حليم حليم. حليم شكون هو؟ حليم رئيس مركز. رئيس المركز تاع تاجروين. اي، قال لي جيبي 500، راجل راح ما عنده حتى شيء، ما فماش. قال لي راني باش نحط له ناني نحب، حط له محزوز راجل طماطم ومقارونه، حط له طماطم ومقارونه. قال لي تجيبي 500، قال لي روح راجل. وتكلمت بها وقت اللي غادي كي نجوا للصحافه، قال لي هدد عمي، قال له مازلت تتكلم راني ندخلها هي الحبس، قال راهي يتحمل مسؤوليتها. جرب زي يهدك يتحط هو. والله قالها لعمي. يتحط الحموي. على الرشوة اللي الحمويه، قال له مازالت تتكلم راهي هي تنضر. حتى راجل تو في بالي، مش ما قلتش له راجل في احنا الحبس ثم راهو قال لي وقال ثم لي خطوة والله ما أخرى. قلتها له جمله. ثم خطوة اخرى. ها هما. احنا الناس اللي دخلوا العباد هذا ظلم، راهو مشكلتنا تو مش باش يروحوا هذا بركه، راهو في خطوة ثانية باش نقدموا قضايا بل يطلبوا الرشوة واللي يعذبوا ولاد تجروين واللي يعذبوا ولاد الكاف، منظومة الفساد، لانه حليم هذايا تم نقله الى منطقة اخرى، ظهر لي ورقاوه. علاش رقاوه؟ علاش ياخذ ترقيه توا؟ ياخذ ترقيه على ظهور الزواوله اللي هذا ظلمهم. رئيس المركز. هذا رئيس المركز حليم. حليم رئيس. والله العظيم لو كان يبدا في باكستان، لو كان يهزوه لدولة اخرى، ما نطلعوك يا حليم وتنقدموا به قضيه، والحبس اللي دخلت فيه العباد ظلم تدخل له بابا ولا يهمك. لا، ماذا بيا يطلبوني ناويين كما التحقيق، ناويين نعرف شو نتكلم كيف.